كيف الحال يا شباب؟ خلونا ندردش شوية عبال ما الباقيين يدخلوا. ممكن تعرفونا بنفسكم كده؟ حد منكم كان حاضر ايفنت النتورك جروب الأسبوع المايك اللي فات؟ مفتوح، حد فتح المايك؟ أنا فاتحة المايك وبتكلم، ولا قصدك حد تاني؟ انتوا سامعيني يا شباب؟ سامعك يا باشمهندس سيد، اتفضلي. الصوت واضح؟ بالنسبة لي أنا مظبوط، تمام. الصوت فيه أي تمام. مشكلة يا شباب؟ لا، تمام. مظبوط، تمام، سامعني كويس؟ مظبوط. تمام. طب ماشي، عرفونا بنفسكم كده، واحد واحد، قبل ما نبدأ. خلونا نتعرف كده وكل واحد يقدم نفسه. يعني اللي جاهز يتكلم. يعني مش لازم باشمهندس نحدد. عمرو لو جاهز اتفضل. طيب، أنا عمرو أشرف، طالب فرقة تالتة حاسبات منوف. شخص يعني عدى على كتير من المجالات عشان يستقر في مجال معين. حاليا في السايبر سيكيورتي، بس يعني احتمال مشروع التخرج يكون فيه شوية موبايل ابلكيشن وكده، مهم. فممكن نتطرق للفلاتر. احنا كنا خدنا فكرة عنه ودارت والكلام من ده، وشغالة ازاي في التدريبات الصيفية وكده. أيوه. بس طبعا يعني مش حاجة. وانا اصلا حاليا نتورك انستراكتور. امم بس تمام، أتمنى إن أنت تستفاد من الكورس بتاعنا وتلقى اللي أنت مستنيه. اتمنى ذلك يا باشمهندس. إن شاء الله. باشمهندس محمد أيمن. باشمهندس محمد. طب باشمهندس محمود. السلام عليكم. عليكم السلام. إيه الأخبار؟ الحمد لله كويس. عرفنا بنفسك. أنا محمد أيمن، 19 سنة. مم. في تانية ثانوي في تانية جامعة في جامعة الأزهر. مم. تدرس إيه؟ وبدرس أصول الدين. مم. جامد. طب وإيه ليه مهتم بمجال فلاتر؟ وهو أنا بحب ال الأوبريتنج سيستم بتاع الموبايل عامة أيوه. وال والموبايل اللي معايا. أنا جايبه من الصين، فهو تشاينيز فيرجن، فكنت عايز إن أنا أخليه جلوبال، بس ما لقيتش روم جلوبال ليه. مم. وبس انا مش عندي الخبره هو نوعه إيه يعني الموبايل؟ اوبرينو 9. رينو 9، أوكي. هو انا دورت بس ما لقيتلوش رومات يعني. مم. طيب إن شاء الله هتلاقي له، مع بعض ان شاء هنلاقيها الله. سوا إن شاء الله. يبقى ان شاء فكرني الله. نبقى نشوف الموضوع ده بعيدا عن الكورس بقى. ان شاء الله. إن شاء الله. ماشي باشمهندس، مين؟ محمود الشناوي. طب باشمهندسة سارة اتفضلي. السلام عليكم. عليكم السلام. أنا مش مهندسة صورة متخرجة من كلية هندسة جامعة الأزهر سنة 2023. مم. كان مشروع التخرج بتاعي كان فلاتر. أيوه. وبعد التخرج كنت دخلت تدريب مع ITI. كان برضو فلاتر. مم. ولكن قعدت فترة يعني كبيرة ما كملتش يعني. اه، فالموضوع دلوقتي كأني لسه، يعني في حاجات لسه بادئة من فاكراها، في الزيرو. حاجات ناسيها. اه كأني لسه مم. بادئة بالظبط. أيوه.
طيب هو كده كده احنا الكورس بتاعنا يعني مهتمين بان احنا هنشرح كل حاجة من الصفر، فكده كده ايا كان مستواك ايه فاحنا هنشرحها من الاول، بحيث لو معانا حد ما عندوش لسه اي خلفية عن اي حاجة الكورس هيبقى مفيد ليه جدا. فما تقلقيش خالص، حتى لو ما كانش عندك اي خبرة ان شاء الله هنتعمق وهنشرح كل حاجة بالتفصيل. بإذن الله. بإذن الله. شكرا. نعم. باشمهندس محمود. السلام عليكم. عليكم السلام. أنا محمود الشناوي، عندي 22 سنة. متخرج من كلية علوم، قسم علوم حاسب، في 2020 23. امم. بدأت دخلت أندرويد نيتيف. بس ما كملتش فيه، حصل لي ظروف وعيت مثلا، ما كملتش فيه. طبعا ليا ناس قرايبي في المجال ايوه. فنصحوني حاجة غيره عشان مش متوفر في مصر جامد مثلا، عشان الخبرة. امم. دخلت بعد كده جافا. آم، بس ما مشيتش فيها. قعدت اذاكر وحاسس انها مش مستفاد منها حاجه، ما بشوفش. ما طبقش عليها، يعني كله سيكوال وهايبرنيت وبتاع، فانا مش فاهم حاجه. ايوه فاهم. وبعد كده دخلت ويب شويه بس ما مشيتش فيه. فقلت لا، ارجع اندرويد تاني بس بفلاتر كمان هو المتوفر، بس لسه في امم. الاول عم. ايوه ان هو المنتشر الفترة دي، طلب عليه ايوه، زايد ما هو جدا. قلت هو المنتشر الاندرويد. كمني بطلت فيه، قلت هرجع له تاني. بس اه. لما دورت على الوظائف ما لقيته، مش منتشر قوي، كله عاوز خبره، ما فيش جونيور خالص. امم. فقلت لا، اخش فلاتر، وحتى لو هقعد فيه شويه وبعد كده بغير يبقى سهل بالنسبه لي. بالظبط. وكمان فلاتر هو مش هيبقى مقتصر على اندرويد بس، هيفتح لي يعني هتبقى شغال على اكتر من منصة. بالظبط، ايوه. تمام ان شاء الله يبقى كورس موفق ليك. ان شاء الله. ان شاء الله. احنا ممكن بقى نبدأ واللي يدخل بقى، عشان بس ما نتأخرش على الناس اللي موجودين. تمام اوكي. مم. تمام الشاشة كده ظاهرة لكم. اه يا باشمهندس اه. تمام. أعرفكم بقى بنفسي. ثانية واحدة. تمام. أنا الباشمهندس مصطفى أبو العينين، بدرس علوم حاسب في العاشر والفرقة التالتة. عندي خبرة سنة ونص أو تقريبا سنتين في عالم فلاتر، وعملت أكتر من أبليكيشن وطبقت فيه كتير جدا، فعندي خبرة واسعة جدا فيه. وقابلت باشمهندس مصطفى نصر وهو اللي حفزني الصراحة على الفكرة دي، إن أنا أكون انستراكتور في شركة اس تي واي، وإن أنا أقدم لكم كورس فلاتر، وحاليا بقيت مدرب معتمد من شركة اس تي واي لتقديم الكورس ده. فدي كانت مقدمة سريعة كده عني. وقبل ما نتكلم عن أي حاجة فخلونا الأول نفهم إيه هو الأبليكيشن، يعني بيتكون من إيه. فالأبليكيشن هو عبارة عن برنامج أو مجموعة من البرامج متصممة علشان تأدي مهمة معينة أو أكتر من مهمة على أي جهاز إلكتروني بقى، سواء كان كمبيوتر أو موبايل أو ديسكتوب. أيا كان إيه الجهاز اللي هتستخدمه، بيتم استخدامه عشان يلبي احتياجات المستخدم المطلوبة. يعني في بيبقى محتاج مهمة معينة بيحتاج يأديها بيبرمجها من خلال الأبليكيشن بحيث تأدي له المهمة دي، زي مثلا التواصل أو الترفيه أو إنتاجية أو التجارة الإلكترونية، برنامج طلبات كده. طب إيه هي أنواع الأبليكيشنز دي؟ أنواع الموبايل أبليكيشنز زي الأبليكيشنز اللي بنستخدمها يوميا على التليفونات بتاعتنا، زي الواتساب، فيسبوك، جوجل، كل دي أبليكيشنز. والألعاب، أي أبليكيشن موجود على الموبايل. وفي الديسكتوب ابس، البرامج اللي بنشغلها على الكمبيوتر زي المايكروسوفت وورد والاكسل او الفوتوشوب، دي برضو تعتبر ابلكيشنز. وفي ويب، برامج بتشتغل على المتصفح زي الجيميل والجوجل دوكيومنتس كده. طب ايه هي مميزات الابلكيشن؟ اول حاجه هي سهوله الاستخدام. مش تطبيق معقد، او هو اصلا هدفه ان هو يسهل استخدامك، ما يعقدش الاستخدام. بيبقى انت طالب منه مهمه معينه يعملها لك بكل سهوله وسلاسه. وبيوفر تجربة مستخدم مخصصة. وأهم حاجة هي السرعة والأداء الجيد ليه، إن هو بيكون سريع جدا وبينجز بسرعة.
طيب الابلكيشن ده بيبقى فيه ابلكيشنز نيتيف وابلكيشن كروس. طب ايه هو النيتيف والكروس ده يا باشمهندس؟ النيتيف ده عبارة ان هو تطوير ابلكيشن بيكون باستخدام لغة برمجية واحدة بس مخصصة لمنصة معينة زي الاي او اس او الاندرويد، باستخدام الادوات والاس دي كيز الخاصة بكل منصة. يعني بتعمل ابلكيشن بتكتب كود لاستهداف منصة واحدة بس. زي مثلا الاندرويد بيتم استخدام لغة الكوتلين او الجافا، وللاي او اس بيتم استخدام لغة سويفت او اوبجكتيف سي. طب ايه هي مميزات النيتف؟ النيتف بتتميز بأداء أفضل لأن الكود مكتوب بشكل مباشر للمنصة. يعني هو متوجه للمنصة دي بس مش متوجه لأكتر من منصة تانية، فبيكون شغال بأفضل أداء ليه. وكمان بيتيح الوصول الكامل للمكونات الأصلية بتاعت الجهاز زي الكاميرا والجي بي اس والسنسورز اللي جواه بدون مشاكل أو أي تعقيدات. وبتبقى تجربة المستخدم ممتازة، مفيهاش أي مشاكل. وبيتم بناء الواجهة علشان تتناسب مع معايير المنصة دي، لأن كل منصة بيبقى ليها معايير وشروط معينة. فلما تبقى مكتوبة باللغة المخصصة بتاعتها بتبقى سهلة وما فيهاش أي مشاكل ومناسبة معاها تماما. وده بيقدم تجربة سلسة ومتكاملة. طيب مفيش حاجة بيرفكت، أكيد لها عيوب. طب إيه هي عيوب النيتف؟ عيوبه إن تكلفته عالية جدا. لازم تطور الابليكيشن ده مرتين، وهو ما ينفعش انت تطور ابليكيشن وهتنزله للاندرويد بس، اكيد برضه هتروح تنزله للاي او اس. طب ده بيتطلب ان انت تجيب فريقين مختلفين، فريق يشتغل للاي او اس بالسويفت وفريق يشتغل للاندرويد بالكوتلين. وده هيزود تكلفة عالية جدا على صاحب الابليكيشن. وغير كده كل نسخة من الابليكيشن بتحتاج وقت طويل لتطويرها واختبارها، وده هيزود وقت قوي عن ان انت تعمل لونش للابليكيشن في الماركت بتاعك. فانت بالتالي خسرت فلوس وخسرت وقت كتير جدا عشان استخدمت النيتف. طب ايه هي الكروس بلاتفورم؟ الكروس بقى بتتميز عن النيتف بان انت بتكتب كود واحد بس بيشتغل على اكتر من منصة. يعني كود واحد هيشتغل على الاندرويد وعلى الاي او اس، مش هيقول لا، شغال في الاتنين. بيستخدم بفريم ورك بيسمح بترجمة الكود للغات الأصلية. يعني الكود اللي مكتوب بالكروس بلاتفورم دي بيترجمه لكل منصة. يعني بيترجمه مرة للسويفت للاي او اس ومرة بالكوتلين للاندرويد. طب ايه هي اشهر البلاتفورمز اللي بتعمل كده؟ هي الفلاتر اللي احنا هنشرحها في الكورس بتاعنا. وفلاتر بتستخدم لغة اسمها دارت، دي اللغة المستخدمة لبناء فلاتر، وهنشرحها في الكورس بتاعنا بالتفصيل، وهنعمل كذا بروجكت بدارت وهنفهمها من A to Z. طب برضو أكيد الكروس بلاتفورم ليها عيوب، مفيش حاجة كاملة. عيوبها إن الأداء مش دايما بنفس كفاءة الأبليكيشنز النيتف، أكيد أدائها بيبقى أقل، خاصة في الأبليكيشنز اللي بتحتاج معالجة كبيرة أو سي بي يو عالي. وكمان محدودية الوصول لبعض المميزات الأصلية، يعني مش زي النيتف كان بيديك إمكانية إن أنت توصل لكل حاجة على الجهاز زي الكاميرا والسنسورز اللي جواها زي ما قلنا. ورغم إن الكود واحد إلا إن في بعض الأبليكيشنز هتحتاج تخصص بعض الأجزاء للتوافق مع المنصتين، لأن زي ما قلنا كل منصة بيبقى ليها شروط معينة، والكود أكيد مش هيبقى مناسب للمنصتين قوي. فبحيث إن أنت تمانج الحاجة دي في النص لازم محتاجة دقة عالية جدا، وإن أنت تقدر تخليها مناسبة مع الاتنين. لحد كده تمام؟ فاهمين؟ لو في حد عنده أي مشكلة اتفضل. شباب تمام. تمام؟ لو في حد عنده أي سؤال يقوله عادي. طيب طب احنا دلوقتي في حيرة، ليه امتى نختار النيتيف وامتى نختار الكروس بلاتفورم؟ يعني ايه الأنسب؟ طيب لو كان الأداء عالي وتجربة المستخدم متكاملة أهم أولوياتك، زي التطبيقات الكبيرة أو أو الألعاب القوية أوي، فأنت هتروح للنيتف علشان ما يبقاش في عندك أي خسارة في الكواليتي أو يبقى عندك أي لاج في الأبليكيشن بتاعك.
أما لو كنت عايز توفر في الوقت والتكلفة ومش مهتم بالأداء العالي وتطبيقك بسيط، فالكروس بلاتفورم هي الاختيار الأفضل ليك. فقولوا لي رأيكم كده بعد ما فهمتوا النيتف والكروس بلاتفورم، من رأيكم إيه الأفضل وليه؟ يا شباب. شباب. هو كروس بلاتفورم الكروس بلاتفورم. أفضل يعني، لأنه بيشتغل على النيتيف، على اللهم صل على حضرة النبي، الاي او اس والاندرويد. اما النيتيف يبقى مخصص بالاندرويد بس. أيوه. لا، هو النيتف احنا قلنا ان هو بيبقى متخصص في الاندرويد بس، لكن بيدي اداء عالي. فانت هتضحي بالاداء العالي وتروحي للكروس بلاتفورم. كل حاجة ليها مميزات وعيوب. صح، يبقى كده على حسب الابليكيشن وعلى حسب احتياجك هيكون ايه. مظبوط. نروح للسلايد اللي بعدها. خلونا ناخد مقدمة صغيرة عن فلاتر. فلاتر هو أداة مفتوحة المصدر من جوجل، مدعومة بشكل كبير جدا من جوجل، ودي شركة كبيرة وضخمة زي ما قلنا. بتمكننا إن احنا نبني ابلكيشن نيتف متجمعة بشكل أصلي لمنصات كتيرة. زي ما قلنا إنها لغة كروس بلاتفورم، فبتعمل بكود واحد بس وبتترجمه لكل منصة لوحدها. بتكتب الكود مرة واحدة وتشغله على أكتر من منصة زي ما قلنا. وفلاتر بتستخدم لغة الدارت، دي اللغة الأم لفلاتر اللي هنتعرف عليها قدام. طب إيه هو فلاتر بقى؟ فلاتر زي ما قلنا هو open source، إطار عمل مفتوح المصدر، يعني تقدر تستخدمه وتعدله بشكل مجاني تماما. وفلاتر بيديك القدرة على تطوير الابليكيشنز للاي او اس والاندرويد زي ما قلنا بكود واحد، هيوفر عليك وقت وتكلفة. وفلاتر كمان بيقدم مجموعة أدوات يو اي تول بتساعدنا نبني واجهة مستخدم جذابة ومتجاوبة بكل سهولة، زي ما قلنا بحيث إنها تعمل المهمة اللي احنا طالبينها منها بكل سهولة وسلاسة ومن غير أي تعقيدات. طب إيه مميزات فلاتر؟ فلاتر فيه حاجات كتيرة قوي بتميزه وبتخليه مهم. أولا ميزة الهوت ريلود. ميزة الهوت ريلود دي تعتبر للمبرمجين ميزة مهمة جدا. ليه؟ لأن أي تغيير هتعمله في الكود هيبان بشكل لحظي، مش محتاج إن أنت تعمل ران للأبليكيشن من أول وجديد وتفضل قاعد مستني إن هو يرن لحد ما توصل للآخر، ده هيضيع عليك وقت كتير. فميزة الهوت ريلود وفرت وقت كتير على المبرمجين وخلت أي تغيير حتى ولو كان بسيط أو كبير حتى هيبان لك بشكل لحظي على الإيميليتور عندك. تاني حاجة الويدجت، بتتيح لنا بناء واجهة مستخدم مرنة وجميلة جدا. وفلاتر فيه مكتبة ويدجتس كبيرة جدا وغنية جدا، تقدر تختار منها أي واحدة أنت عايزها. وآخر حاجة هي الأداء العالي، لأن الأبليكيشن بتتحول لكود أصلي نيتيف كود زي ما قلنا، تتحول من كروس لنيتيف، وبيشتغل بكفاءة عالية على كل الأجهزة. ولكن زي ما قلنا ممكن يجي على جهاز، على منصة معينة، ما يكونش ملتزم بالشروط بتاعتها أو بيسقط حاجة معينة فيحصل فيها لاج في النص. فهنا تبان شطارة المبرمج اللي عامل الابليكيشن ده، هل هيعرف يسيستم الايرور ده ولا الابليكيشن هيبوظ. وزي ما قلنا ان فلاتر مستخدم لغة دارت، هي اللغة اللي بيستخدمها لكتابة الابليكيشنز جوه فلاتر، وهي لغة اوبجكت اورينتد. يعني ايه اوبجكت اورينتد يا باشمهندس؟ هنتعرف عليها قدام، ما تشغلش بالك دلوقتي. ودارت بتدعم البرمجة غير المتزامنة، اللي بتخلينا نكتب كود بيتعامل مع مهمة زي تحميل البيانات من الإنترنت بدون ما نوقف تشغيل. يعني إن هو بيعمل مهمة أثناء ما في مهمة تانية شغالة في الباك جراوند بتاعته. يعني هو مش بيوقف الابليكيشن على مهمة واحدة، لا، يقدر يعمل أكتر من مهمة في نفس الثانية.
طيب، تعلم فلاتر. فلاتر زي ما قلنا هو تقدر تتعلمه بكل سهولة، وسهل تتعلمه مقارنة بأي تكنولوجيا تانية، وده بيسمح لناس كتير إنها تدخل المجال بسرعة وتبدأ تشوف نتائج حقيقية في وقت قليل. فأنت لو مبتدئ في البرمجة أو حتى عندك خلفية بسيطة، فلاتر بيكون من أسهل الأدوات اللي ممكن تبدأ بيها، خاصة مع لغة دارت اللي هي من أسهل لغات البرمجة في الاستخدام، يعني تقدر توصل لنتائج ملموسة بسرعة جدا. وفلاتر زي ما قلنا تقدر تتعلمه من أي حتة، سواء كان كورس أونلاين أو توتوريال موجود على الإنترنت، دوكيومنتيشن، هتلاقيه موجود في كل حتة. طب الكوميونتي، فلاتر ليه مجتمع كبير جدا ومليء بالمصادر المجانية والدروس، وده بيساعدك تتعلم وتطور مهارتك بكل سهولة. يعني مش هتغلب، يعني انت هتلاقي في ظهرك جيش كبير جدا من فلاتر، كله بيساعد بعضه وكلنا بنساعد بعض، ولو في ميزة جديدة نزلت بنبدأ نتناقش فيها ونشوف بتشتغل ازاي، لو حد عنده ايرور نبدأ نتناقش ونشوف سوا. فهو مجتمع معاون جدا ومساعد، ايا كان ايه سؤالك او استفسارك هتلاقي ناس في ظهرك وناس ترد عليك، ومجتمع كبير جدا. وهتلاقي جروبات كتير على السوشيال ميديا، سواء كان فيسبوك او انستجرام او جيت هاب. وجيت هاب لما هناخده قدام في الكورس ان شاء الله هنشوف ازاي نتعامل معاه ونرفع الكود، او ناخد كود من ابلكيشن مرفوع على جيت هاب، وازاي نتواصل مع الناس دي ونشوف البروجكت اللي هم عاملينه، وازاي نشتغل على نفس البروجكت مع بعض. لان ممكن مثلا ان انت تبقى في تيم في شركة، فانت في اكتر من باشمهندس بيشتغل معاك على نفس البروجكت، فهنعرف ازاي نشتغل على نفس البروجكت مع بعض احنا الاتنين، ومش لازم نكون جنب بعض. طيب، ال الريل ابلكيشنز اللي اتعملت باستخدام فلاتر مش مجرد فريم ورك لتطوير الابلكيشن، هو فلاتر بيثبت نفسه في السوق كل يوم، وكتير من الشركات العالمية والمحلية بدأت تستخدمه علشان يطوروا من الموبايل ابلكيشن بأداء عالي وتصميمات تجذب المستخدم ان هو يستخدم الابلكيشن. يعني ممكن يبقى في ابلكيشن ممل ما يخليكش تستخدمه، في ابلكيشن تاني يجذبك تحب ان انت تستخدم الابلكيشن ده وتتعمق جواه وتشوفه بيقدم ايه. أمثلة للأبليكيشنز اللي موجودة في حياتنا الواقعية زي جوجل أدز اللي كلنا عارفينه، بيتعامل مع ملايين المستخدمين بشكل يومي. الأبليكيشن ده اتبنى باستخدام فلاتر بالكامل علشان يدي أداء سلس وسريع، مع تصميم يقدر يجذب اليوزرز ويديروا الحملات الإعلانية من أي مكان. ومثلا زي علي بابا، دي منصة تجارة إلكترونية عالمية أكيد كلكم عارفينها، استخدمت فلاتر في بعض الابليكيشنز بتاعتها، وده بيأكد إن حتى الشركات الكبيرة بتعتمد عليه لتطوير الابليكيشنز بمستوى عالي وبسرعة. وفي برضو شركة عربيات مشهورة اللي هي بي ام دبليو، الشركة دي استخدمت فلاتر عشان تبني تجربة مستخدم ممتازة في الابليكيشنز بتاعتها، سواء كان المستخدم مثلا بيحجز صيانة للعربية بتاعته أو بيشوف أحدث العروض اللي بتقدمها الشركة. فلاتر قادر يدير الابليكيشنز دي كفاءة عالية جدا. طيب، ايه التحديات اللي بيقدمها فلاتر؟ التحديات اللي موجودة في فلاتر لما بتستخدم فلاتر في تطوير الابليكيشنز، على الرغم من المزايا الكتيرة اللي احنا قلناها دي، بعض المطورين بيواجههم مشاكل وصعوبات ممكن تأثر على تجربة التطوير اللي هو بيعملها. طب ايه هي؟ الابليكيشنز اللي مبنية بفلاتر بيكون حجمها أكبر مقارنة بالابليكيشنز اللي بتتطور باللغات الأصلية زي الكوتلين والسويفت زي ما قلنا، وده بيكون تحدي كبير، خاصة لو كنت بتطور ابلكيشن لمستخدمين في مناطق مثلا الإنترنت فيها ضعيف، فهنا هو هيواجه صعوبة إن هو يدخل على الابلكيشن أصلا. أو التخزين، ستورج مثلا تكون قليلة. والبلوجنز، برغم إن في مكتبة ضخمة من البلوجنز الجاهزة في فلاتر، إلا إن بعض البلوجنز المهمة لسه مش مكتملة أو ممكن تلاقيها مش متحدثة بشكل منتظم، فده بيخلق تحدي لما تحاول تضيف مميزات متقدمة أو تتعامل مع بعض مكونات الجهاز. أو مثلا الاعتماد على إصدار واحد من الكود،
وفلاتر بيعتمد على كود واحد زي ما قلنا. بالرغم من إن دي ميزة، لكن في بعض الأوقات المشاكل بتظهر على المنصة، ولازم تكون على دراية كاملة بكيفية حل المشكلة دي. يعني أنت لو مش مبرمج شاطر ومتمكن، لو ظهر لك ايرور بسبب إن في مشكلة مش متناسبة مع منصة معينة، مش هتقدر تتصرف معاها. فلازم تكون عارف كويس أوي إزاي تتصرف مع المشاكل اللي زي دي. وجوجل بتحدث فلاتر بشكل مستمر، ودي حاجة إيجابية، لكن في نفس الوقت ممكن يكون تحدي لما التحديثات الكبيرة بتأثر على الأكواد والمشاريع اللي بتشتغل عليها. ممكن تضر أو ترجع أو تعدي الكود بالغلط عشان تتوافق مع الإصدارات الجديدة. فأنت لازم الكود بتاعك يكون متواكب ومتحدث باستمرار. فلاتر بيقدم أداء عالي لمعظم الأبليكيشنز، لكن أداء الرسوميات السي بي يو أو الأنيميشن المعقدة ممكن يكون أقل كفاءة على بعض الأجهزة القديمة، أو لما بيتم استخدامه في ألعاب متقدمة، أو مثلا ألعاب 3D. هنا هتحس إن فلاتر مش هو الأبليكيشن المناسب لعمل الأبليكيشن ده. فعشان كده في الحاجات المعقدة وفي الألعاب الكبيرة دايما بنلجأ للنيتف، علشان اللعبة أو الأبليكيشن يشتغل بشكل سلس وسهل. لحد كده تمام شباب؟ تمام ماشي. تمام. تمام. أوكي. باشمهندس مصطفى، تمام. بدون قطع كلامك طبعا، يعني اعتذر ان انا قطعت كلامك. اتفضل. ارجو من الشباب التفاهم لسبب واحد، ان الميتنج ده هدفه ان انت تجمع معلومات عن الكورس اللي انت داخله، او تحاول تجمع قدر معلومات كافي عن المجال اللي انت حابب تخشه او التراك اللي انت حابب تخشه. امم. فما تتكسفوش، ريز هاند عادي، اسالوا زي ما انتوا عايزين. وباشمهندس مصطفى شهادتي فيه مجروحه، لان هو صديق شخصي ليا على جانب زماله العمل. فارجو منكم التفاعل، وان انتوا تحاولوا تحصلوا على قدر علمي كافي منه بالتراك ده قبل ما تخشوا الكورس، لسبب واحد، ان هو كفء جدا في مجاله. شكرا. شكرا جدا يا باشمهندس مدثر على الكلام الجميل ده. طب يا شباب، حد عنده أي سؤال لحد كده؟ شباب. لا يا باشمهندس، تمام كمل. تمام. طب خلونا نروح لحاجة مهمة جدا في الفلاتر، وهي الويدجتس. كل حاجة بنشوفها على شاشة الابليكيشن في فلاتر هي ويدجت زي ده. كل حاجة حرفيا، كل بوكس، كل مربع، أي حاجة أنت بتدوس عليها في الابليكيشن هي عبارة عن ويدجت. من النصوص للصور للزراير، كل ده بيتبني باستخدام حاجة اسمها ويدجتس. فالطريقة اللي بنرتب بيها الويدجت على الشاشة، وفلاتر باشمهندس، بيوفر. أيوه. الصوت اللي فات، يعني انت وقفت عند ويدجتس، ممكن تعيد أيوه. الحته الثانيه؟ تمام. كنت بقول لكم إن التخطيطات هي الطريقة اللي بنرتب بيها الويدجت على الشاشة دي. إن إحنا نعمل يو أي يو إكس للبرنامج، نحط الويدجتس في مكانها الصح، وإن هي تكون مريحة لليوزر، إن هو بيستخدمها يكون بيستخدمها وهو مرتاح، وإن هو حابب يستخدم الأبليكيشن ويتعمق فيه زي ما قلنا. وفلاتر بيوفر ويدجات تخطيط زي الكولوم